تعالوا مع بعض نشغل الكود اللي احنا كتبناه بتاع الكاستم ايفنت اللي بيعمل كويري على ابلكيشن. يبقى انا عشان اران الكود بتاعي يبقى لازم يكون عندي مونيتور، فهاجي على الليست اول مونيتورز وهقول له اد نيو مونيتور. انا محتاج اعمل مونيتور جديد على الايفنت بتاعي اللي انا لسه عامله، فهعمل مونيتور على نفس السنسور اللي هو 276 وهقول له نيكست واختار ريد 1 نيكست. هلاقي هنا ناخد بالنا ان ظهر عندي الانترانس جيت، ده الكاستم ايفنت اللي انا لسه عامله من شويه. هعلم عليه وهقول له نيكست. هيسالني اسم المونيتور ده، هقول له هنا ايه؟ هقول له هنا مونيتور اون انترانس سيستم سنسور. انا كده عايز اعمل مونيتور على الانترانس سيستم سنسور. الكونديشن بتاعي اني فاليو، اي معلومه الريدر ده او الديفايس ده هيقراها انا عايز ان هو ينفذ اللوجيك بتاع الكاستم ايفنت. والران از هقول له 0. الران از دي هنشرحها دلوقتي لان هي هتفرق معانا في تنفيذ الكود بتاعنا، وهنقول له سبميت. خلاص زي ما احنا عرفنا هنيجي نبعت داتا على السنسور، هنقول له ان هي داتا مثلا هنا 50 60 وهقول له اضافه القرايه او اد ريدنج، فده معناه ان هو دخل قرايه وننفذ المونيتور ايفنت اللي هو بطبيعه الحال نفذ الكاستم ايفنت بتاعي. هنروح نشوف اللوجز ونشوف اللوجز كتبت ايه. هاجي هنا على list all monitors، هفتحها في new tab، وادي المونيتور بتاعي اللي انا لسه عامله. هدوس على علامه السهم اللي على الشمال دي علشان تفتح لي اللوجز. قال لي هنا ان عندك syntax error في الكود بتاعك، يبقى معنى كده ان انا عندي غلطه في الكود محتاج ابص عليها. هنا الدبل كوت انا محتاج تبقى سنجل كوت عندي، لان انا كده السترنج ده دبل كوت. بعد كده هقول له سيف، وهدخل داتا مره تانية علشان اجرب الايفنت بتاعي، وهقول له اد ريدنج. هروح اشوف اللوجز، هعمل ريفرش. قال لي بقى هنا ايرور ايه؟ event validation pass. بعد كده قال لي event failure you are not allowed to perform this query. بيقول لي انت مالكش permission انك تنفذ الكويري دي. تمام؟ وهنا بقى يجي دور الفانكشن او الفيلد اللي اسمه run as. run as ده معناه ايه؟ run as ده بيقول لي ايه الجروب اللي البرميشن بتاعها هنران الايفنت ده بالبرميشن بتاعها. يعني زي مثلا انا الاكونت بتاعي member في 2 جروبس، او اي اكونت باي ديفولت member في 2 جروبس. member في الجروب بتاعته، ان انا مثلا الاكونت بتاعي اسمه ابانوب، فانا الجروب بتاعتي اسمها ابانوب. الحاجه الثانيه انا كمان member في جروب اسمها everyone. تمام؟ دي الجروب ان اي member في السيستم بيكون member في الجروب دي عشان لو في حاجه عايزين تبقى شيرد ما بين كل الناس. فزيرو دي معناها انها everyone جروب. بس ناخد بالنا الابلكيشن اللي انا عملته بالبرميشن بتاعتي انا، اللي هي الجروب اللي اسمها ابانوب. فده معناه ان انا وانا بضيف المونيتور في الران از بيرميشن جروب محتاج اكتب الجروب اي دي بتاعتي. طب انا اعرفها منين؟ انا ما اعرفش الاي دي. ممكن ارجع للادمنستريتور بتاع السيستم واقول له لو سمحت قول لي الجروب اي دي بتاعتي ايه. هو هيديني الرقم وانا هاخد الرقم واحطه في الفيلد ده. طبعا انا لو كتبت اي جروب انا ماليش اكسس عليها، المنيو دي مش هتشتغل ومش هيرضى يخليني ان انا اعمل سيف، لان ده ان انا كده بحاول اخد اكسس على حاجه مش من حقي. فاحنا ممكن نعرف الجروب اي دي بطريقه تانية بسيطه جدا. هاجي هنا على المين ويندو بتاعتي في الفيجوال ديفلوبمنت انفايرمنت وهعمل انسبكت اليمنت، وهاجي على الكونسول كده هنادي على فانكشن اسمها get logged in user. لو جيت ناديت على الفانكشن دي هيديني شويه معلومات مهمه من ضمنها الجروب اي دي بتاعي. فاجي تحت هنا هيقول لي هنا ايه؟ مين جروب اي دي 7. يبقى ده معنى كده ان دي المين جروب اي دي بتاعتي. يبقى انا هاجي على الايفنت بتاعي او المونيتور بتاعي هعمل edit للران از جروب اي دي. هاجي على علامه البنسل دي ادوس edit واقول له ان الران از دي لا مش 0، انا مش هران بالبرميشن بتاعت everyone، لا انا هران بالبرميشن بتاعت الجروب بتاعتي اللي اسمها ابانوب، اللي هي ليها اكسس على الابلكيشن تيبل بتاعي اللي هو رقم 66. كده هقول له submit. فقال لي ان المونيتور edited successfully. فانا كده هدخل داتا علشان المونيتور بتاعي يشتغل والايفنت بتاعي يشتغل. اوكي، فهدوس add reading او اضافه القراءه. هروح اشوف بقى اللوجز في المونيتور، فهرجع هنا للمنيو دي وهقول له list all monitors وادوس على السهم ده واشوف اللوجز. فهلاقي هنا ايه؟ بيقول لي ان الايفنت فاليديشن باس الايفنت لوج ستيتمنت طبع لي الريكورد اللي في الابلكيشن تيبل، وفي الاخر قال لي ايفنت سكسس.
يبقى احنا كده شفنا مع بعض ازاي اقدر اعمل كويري للداتا الابلكيشن تيبل من خلال ان انا اكتب كود في الكاستم ايفنت. هنشوف مع بعض الخطوه الجايه ازاي ان انا اقدر اكومباين الكود اللي انا كتبته ده مع الكود ان انا ابعت مسج على MQTT اللي من خلالها ان انا هقدر ان انا هكنترول الجيت سواء تفتح او تقفل.